السلام عليكم شباب. فحل 2019 بلجيكي، مقاطعة رقم 6 من الحمام باتريك اديسون. طبعا جناح نسل باتريك اديسون، طبعا من حمام ستيفان لامبر. طير ضخم كلش حلو. باتريك اديسون 2019. باتريك اديسون الاب يصير اخ ابن اخ ال 970 اللي هو بطل بجناح، وهاي النتائج مالته من حمام ستيفان لامبر. الأماية يصير نص أخت الأسدي اللي هي أول MBO على 4358. بسم الله ما شاء الله. طبعا بي من حمام بارت هاندركس، والبي مال كارل ليلين، يعني بي خطوط كلش حلوة. بارت هاندركس وكارل ليلين العملاق اللي القاعدة الأساسية مال رودي فاريت. ستيفان لامبر، بارت هاندركس، كارل ليلين، كلها بهذا الطير. طير بجسمانية كلش حلوة. تحياتي.